أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض. يسأله من في السماوات والأرض. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. لا تنفذون إلا بسلطان. لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار. يرسل عليكما شواظ من نار. ونحاس فلا تنتصران. ونحاس فلا تنتصران. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض. كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. لا تنفذون إلا بسلطان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران صدق الله العظيم.